Un violoniste avait un violon, un peintre sa palette. Tout ce que j'avais, c'était moi-même. J'étais l'instrument dont je devais prendre soin. قالتها Joséphine Baker, artiste, chanteuse, danseuse et musicienne. اليوم حلقتنا من الصوت نتصور تفهموا. اليوم حلقتنا وموضوعنا موزيكا. ضيفنا موسيقي عازف كمانجا، شارك في عروض مختلفة في تونس وخارجها. ضيفنا اليوم وين حل شرف التوانسة الكل. ضيفي عطيل المعاوي، صباحك مسك. صباح النور. صباحك أحلى صباح. عيشك. Donc اللي يسمعوا فينا اليوم الكل، عملنا مقدمة spéciale اللي هي تركب على الجو اللي احنا فيه. وصباحنا الكل أحلى صباح. اليوم برنامج صباحك مسك كالعادة، ساعة نقول مرحبا بالناس اللي تسمع فينا الكل، نقول لكم نهاركم إن شاء الله كله مسك ونهاركم كله نجاح. اخترنا نبداو النهار على صوت الكمانجة، وكما العادة كما كل يوم عندنا ضيف spécial في برنامج صباحك مسك. اليوم ضيفنا عطيل المعاوي اللي هو عازف تونسي وأستاذ موسيقى. أستاذ موسيقى، أستاذ كمانجا. أستاذ كمانجا، وعملت لي des cours هكا، وعدتني ب des cours. إن شاء الله كل اثنين إن شاء الله. كل اثنين، وقلت لي ال cours الاولاني gratuit. الأول بركة. الاول بركة، هكا كل نهار اثنين باش يجي عطيل نعملوها حلقة ونسمى هذاك اول cours. مرحبا بك عطيل. الكمانجا آلة ماهيش سهلة حتى تعرف كيما برشا آلات. هما الآلات كل صعاب وسهلين في فرد وقت، خاطر العزف نحيو الغرام ونحيو كل شيء، يلزموا برشا تدريب وبرشا ممارسة، معناها كل يوم يلزمك تلقى الوقت كيما sport. معناها كي العباد تشوف شبيهم البرا خاطر engagés منظمين. Engagés، تخدم 4 سوايع في النهار ولا 5 سوايع في النهار، mais c'est pas donné à tout le monde معناها. ولازمك تكون تحبها، ما تنجمش تواصل وتنجح في العزف الا ما تكون تحب اللي تعمل فيه. تحب خاطر ياخذ برشا وقت وياخذ برشا، وبدنيا التعب الحكاية وذهنيا تعب، يلزمك عندك قوة كبيرة باش نجم تقدم في حاجات. ساعات تلقى روحك زادم على جبل بقدومه، ما عندك شيء، انت تحب تعزف المعزوفه هذيك وما تنجمش، صعيبه، لازمك تخدم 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 تخدم. بيا احكي لي على قصة الحب، كيفاش تقابلتوا انت وياها أول مرة؟ كيفاش حبيتها؟ والله القصة نتاعي هنا تضحك برشا. خاطر بالمناسبة نحب نقدم تحية للأستاذ الأول حافظ مقني. أنا صغير، عمري presque 4 سنين هكاكا، هو صديق العائلة وصديق معناها ولد عمتي، جاوني للدار نهار لحد الصباح، جيبوا لي كمانجا قد تعرف هكا، donc اي شوف الكمانجا حلوة ويه حلوه، اما انا وقتها الجمعة اللي قبل هزوني لل stade، donc انا قلت لهم ليه، نحب نمشي يوم الاحد، نحب نمشي الماتش الكوره، نحب نتفرج. من الكورة للكمانجا. ما نعرفش، انا في العمر هذاك شفت حسيت روحي mascotte نهار اللي مشيت، الناس كلها هزتني وربحت l'équipe اللي انا مشيت لها، donc نحب نمشي الفرحة هذيك و l'euphorie نتاع الكورة والستاد. والجو نتاع ستاد، طفل صغير معناتها تحطه في ستاد، تحطه في الجو. حاطيني اللي يتعدى، اللي يمد لي قلوب، اللي يمد لي كاكي. المغريات كبيره. هي وانا 4 سنين كهو. بعد قلت لهم لا، روحت للدار وما عقاب، خاطر كيفاش يجيك استاذ؟ Bref، بعد في الاخر وليت انا نجري وراهم. انا نحب نتعلم، ليه؟ خاطر جاتك حاجة سهلة ومن بعد تلقى اللي انت تنجم تعمل موزيكا ومحلاها الموزيكا، وشريت اورج صغير بديت نعزف عليه، اما الكمانجا اللي قالوا لي يلزمك شوي باش نسمع صوتك. قالوا لي انت كان معناها كان تحب يلزمك تبرهن لنا اللي انت باش تد صحيح. قعدت انا نعزف الغنيات اللي نسمعهم بال orgue حتى اللي عملوا لي لجنه، ولجنه زاد سمعوني وبديت نعمل كمانجا وانطلقت الحكايه. وبدت الرحله. من غادي. الناس اللي يسمعوا فينا، باش نحكيو عليها الرحلة ذي، كيفاش بديت وغرامك ونحكيو فيه بشوية بشويه، لكن الناس اللي تسمع فينا، ثم اللي مشي للموسيقى كما قلت انت وجهوك، وثم اللي هو اختارها par conviction. donc انت الكمانجا اختاروها لك، لكن من بعد في رحلتك، معناتها في اكتشافك لعالم الموسيقى والالات الموسيقية والكل، ما ثماش مرة نهار خممت انك تبدل؟ خممت برشا مرات وحبيت نبدل وجربت آلات اخرين وعزفت شوية ترومبيت، حبيت نعمل ساكسوفون، من بعد رجعت للكمانجا. يعني في الاول وجهوني هما، اما بعد عجبتني الكمانجا، حسيت روحي مرتاح مع الكمانجا، ذاك علاش كملت مع الكمانجا. والكمانجا تعلمت برشا حاجات، مش كيما تعزف آلة نفخ كيما تعزف كمانجا ولا بيانو ولا كل حاجة، والراحة اللي باش تلقاها فيها انت. وانا حسيت روحي نتاع آلات النفخ، نحبهم صحيح، تابعه في l'ADN معناها، اما الكمانجا اقرب لي. وحدها. كمانجا وحدها طبعا. هو في الموسيقى، في عالم الموسيقى والعزف، اكيد السيادة نتاع البيانو وحدها، يعني البيانو معروف معناتها كوجوده هو في كامل تنجم تقول. لكن الكمانجا رغم هذايا مزاحم كبير جدا للبيانو، على خاطر الكمانجا ساعات تحسها كأني قاعد تحكي معك، خاطر كيما تضحك كيما تبكي معاك، تتمسك direct في قلبك. les instruments à cordes frottées، معناها كيما الكمانجا ولا l'alto ولا الفيولونسيل، تحسهم يعبروا برشا، يعبروا، الات تعبر اكثر شوية من البيانو، معناها خاطر ثم تحسوا كيما الهواء، كيما السوفل تتكلم، خاطر ثم l'archet. تحسها في القلب ساعات. كيما آلات النفخ زادة تعبر. تعبر أكثر من البيانو. من البيانو. مازلنا باش نحكيو أكثر والحديث متواصل معاك عطيل، باش نسمعوا مقطوعة من عزفك أنت ونرجعوا. تسمعوا فينا على راديو مسك 106.9، تسمعونا زايدة على misk.art وتشوفوا الحلقات كاملة sur YouTube، وما تنساوش تعملوا follow ل les réseaux sociaux الراديو مسك باش تتابعوا جديدنا وتلقاو les reels وتلقاو ضيوفنا اللي منورينا. ضيفي اليوم اللي مازال منورني عطيل معاوي، مرحبا بيك. عايشك. به اليوم صباح الكمانجا، الناس اللي تحب العزف واللي مغرومين بالكمانجا اليوم القاو اللي يحبوا عليه. كنا نسمع مع بعضنا déjà اول مقطوعة من اعمالك اللي هي كاهنه. الكاهنه حلوة برشا. ونحكيو اليوم على ظلال الأطلس، المشروع كيفاش منين جا وشنو الفكرة نتاعو، ولكن نحب نحكيو اكثر اللي انت تكوينك بالاساس اللي فيه l'occidental متكون زاده في الملوف التونسي، ثم الطبوع، donc ال mélange هذايا كيفاش طغى على مشروع ظلال الأطلس، وين شنو اللمسة اللي فيه؟ طبعا هو الخلطة اللي حكيت عليها انت توا نتاع تكوين اكاديمي occidental ومن بعد تغرم المالوف ال occidental بعيد ياسر. والله لا، كل واحد وحده، ما نحن بيناتنا بحر وكهو. اما انا تكويني معناها الاساسي، معناها تعلمت كمانجا غربية. بعد كيف تقرا في الكونسيرفاتوار كما تعرف انت باش يقريونا الطبوع، معناها يقريونا يلزمك تحفظ الامثلة في كذا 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 كذا. عجبوني، عملنا حرمت بيك نعاسي، والله ثم نوع جديد ما نعرفوش. كي تبدا تقرا كمانجا غربي في الاول تلقى روحك لا هذاك ممنوع، ما نمسوش كذا ما نمسوش كذا، نعسو كان غربي. ما تلقى روحك محرم عليك حاجة، ونعرفوا تحب تجربها. الممنوع مرغوب. شنو كيفاش بديت نغني، ما خاطر ما تنجمش ما تعرفهمش، لازمك تغنيهم انت. بعد عجبني المالوف، مشيت عندي استاذي سي انيس الغربي، قال لي هاو كاسيت، هاي كاسيت، ابدا احفظ. قربيز؟ لا لا لا، انيس الغربي هو يقري في المعهد العالي للموسيقى بسوسه. donc بديت نتغرم بالموسيقى العربي بشوي بشوي. وهنا نذكر وقت اللي كان ضيفنا دالي شبيل، كان بحثنا اللي نعرف اللي هو صديق صديقي على الصعيد الشخصي. دالي قال اليوم في المعهد العالي للموسيقى اي نقريو، لكن ياسر مازلنا شادين في القديم ياسر، اللي هو ساعات مش معناتها باش ننكروه، لكن ساعات ماهوش ساهل. معناتها يقول لك جاي الوقت اللي شوية نحينوا اللي قاعد يتقرا، نحينوا اي معاك نزيدوه معاك. اما يلزمنا الطلبة هما توا في الوقت الراهن معناها صح عليهم في برشا حاجات اللي عندهم، برشا حاجات متوفرت لهم، اما كان يزيدوهم اكثر مثلا الحاجات اللي في الممارسة اكثر. معناها قبل كنا نمارسوا اكثر من توا، كنا نعملوا حفلات فرقه المعهد، كنا ثم هذيك شكون يعمل وشكون يعزف كذا وشكون يعزف كذا. توا موجودين عندك الاساتذة، معناها ثم ما شاء الله ثم العازفين برشا، تنجم تخدم معاهم des masterclass ولا حاجات باش يطور. مادام قدامه، خاطر قبل كنا تسمع كاسيت راهو ما نتبعوا فيك déjà، نشوف فيك في des masterclass dernièrement اللي تبعك sur les réseaux sociaux و c'est très important كيما قلت انت، هذا ما نجم كان يضيف. واحنا نحكيو déjà من قبيلة تعديت على digital ظلال الاطلس، وكيف كيف واحنا نحكيو توا في ال digital باش نشوفوا شوية les coulisses نتاع التحضير. احكي لنا اكثر شوية على العرض. العرض هو فيه معزوفات نتاعي انا، ومعاه معناها معايا صديقتي روضه، روضة عبد الله. العرض فيه موسيقى تونسيه. Bon، نحن نحاولوا نعزفوا ونخدموا، خاطر ديما نتشكيو، ديما نلقاو الموسيقيين ولا المغنيين ولا ديما نتشكيو، والله ما عندناش، والله ما نجموش، والله مشيش. نحاولوا نحن نعملوا انتاج، نعملوا انتاج، خاطر المشكلة نتاعنا ماهيش في ما ثماش امكانيات. الامكانيات ما ثماش، هذيك في العالم الكل ما ثماش. نحاولوا نعملوا بالامكانيات اللي عندنا. علاش انا نحب برشا جماعة الراب خدامه؟ خاطر ب les moyens du bord. يخدموا ب les moyens du bord. ما يصيرش انت باهي خايب، هذيك قضية اخرى، باهي خايب مسالة شخصيه، باهي ولا خايب. تخدم انت قاعد تعمل في création، قاعد donc تقول انت ثم مشكلة انتاج، لكن انا كي ننتج حاجة اللي هي ماهيش باش تبيع روحها، زاد هذا عنده دور، معناتها نحاول ننتج de qualité. اما انا مش ننتج de qualité، اما انا نمشي نعاود حاجة نتاع عبد اخر، نصرف عليها فلوسي ونعاود reprise. نعمل reprise. انا علاش نعمل؟ بعد نقولوا انتاج، بعد نقول ولا فماش دعم. اعمل انت اللي بيه تعمل في انتاج نتاع غيرك، تعاود فيه وبرايب. ومن بعد يقصه لك اليوتيوب من بعد. صحيح. اعمل انتاج نتاعك، اعمل انتاج نتاعك انت، ما يصيرش. اعمل غنيتك انت. كما قلت انت، كيما جماعة كيما اليوم في الراب اللي نشوف فنانين des jeunes في الراب ب les moyens du bord، باللي عنده، بامكانياته، قاعد ينتج وقاعد ونحن يحاول. كان نلوموا عليهم وش بيه الراب موجود، به الراب موجود قضيه، موجود اكثر من اللازم، هذيك قضية اخرى، معناها ماهيش قضيتنا. اللي قاعدين ينتجوا، عباد قاعدة تخدم، يعطيهم الف صحه. يعطيهم الف صحه. مازال الحديث متواصل معاك، باش نخرجوا pause، حاجة اخرى باش نسمعوها من اعمالك، باش نسمعوا كردي ونرجعوا. مازلتوا تسمعوا فينا على راديو مسك 106.9، تسمعونا زيادة على مسك.art وتلقاو جميع الحلقات على يوتيوب. وقبل ما نخرج كنتوا تسمعوا في معزوفة كردي، وهي عمل لضيفي اليوم عطيل معاوي. مرحبا بك. عايشك. منورنا في البلاتو. عايشك، منورين بوجودك. يعيشك. نحب نكمل نحكيو اليوم على الاعمال نتاعك. اليوم انك تختار عرض موسيقي بدون غناء ماهيش حاجة سهله. هو فيه غناء اما مش برشا. مش برشا. مش برشا، مش عرض غنائي. مش عرض غنائي، معناتها يتسمى هكا. هي ضيفتي اي عملت ثلاثة غنايات وما زلنا بالكش نزيدوا غنايات انا وياها اخرين. وعلاش الاختيار هذا؟ ما نجموش، ثم الساعة المغنين اللي ملتزمين بالحق ما همش برشا. المغنيين اللي عندهم projet، هازين projet معاهم، ما همش برشا زاد. قليل. معناها ونحن اصدقاء ثم ميولات. معناها انا اذا كان باش تلقاني معايا عباد معناها في الاصدقاء في المشروع ظاهرين شكونهم، معناها ما كعبتين اللي معروفين. عنده مشروعه، معناها عنده مشروع باش تلقاه باش يطلع عنده غنيته. اما كاينك قلت زاد اليوم indirectement راهو اليوم قادرين بالعزف. احنا معناتها كاينك قلت زاد احنا من خيرة ما عندنا في تونس اليوم في العزف، وقادرين انه العرض يكون ناجح ويكون de qualité وعنده جمهوره، ويكون الغناء هو مجرد composante فيه، هو ماهوش مرتكز عليه. الحكاية بكلها عندي انا انه نحن مش مطالبين، انا كعطيل مانيش مطالب اني نعطي للجمهور شنو يحب. انا عندي مشروع موسيقي نحب نقدمه بشوي بشوي، الجمهور تيفيق باللي ثم حاجة، ثم باش نلقى عباد معايا تيجيو يتفرجوا. والجمهور مش انت تعطيه الجمهور يحب نعملوا له هشتك بشتك، نعملوا له هشتك بشتك. قديش منه الهشتك بشتك؟ قديش؟ نرجعوا للقاء وقت اللي كان داليش بيل بحذانا كي قال اليوم راهو لازمك انت تكون مسؤول على الذوق هذا العام، لازمك انت في ظل الحاجات اللي قاعدة تتسمع ميساج حسن في ما تقعدش تلوم فيه، انت تلوم فيه هكا هو معناها انت انت تحب هكاك، انا قاعد نعطي فيك في اللي تحب. هو الجمهور تاع الجمهور يحب ال buzz، الجمهور يحب الموسيقى اللي ياسر الخفيف. نحن قعدنا كان في شنو يحب وشنو الجمهور و buzz وحكايات فارغة، وبعد نقعدوا في نتبعوا في تيك توك ونتبعوا في اخدم مش سمعوا جمهور، سمعوا حاجة جديدة، شوفوا بالكش يعجب. انا اللي حسب ما نعرف انا اللي ثم جمهور لكل شيء، وجمهور يحب جمهورنا ذويق، يلوج. جمهور ذويق يحب الموسيقى ويلوج ويحب تعطيه de qualité، حاجة de qualité يحضر لك ويجيك. عليه انت ترميها تحطها في راسه هو ونقعدوا نعاودوا عاود عاود عاود، جمر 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 جمر. اعطيه الجمهور كان تعطيه جديد هو حاضر تيجي تسنسوا انت بجديد. علاش يحب يتفرج في الحفلات نتاع معناها المطربين والفنانين اللي من برا؟ كيف انا عمناول ولا تعمناول المسرح معبي، مشيت للتريو جبران هو تريو جبران يتعبى المسرح راهو في وبخلاف معاهم اسماعيل وتريو تقسيم، وكان معبي مسرح معبي. يحب الجمهور. صحيح نجم نكون مثلا مشيت تفرجت par curiosité، حبيت انا، لكن من بعد ريت اللي عجبك. انا مثلا مشيت تفرجت عجبني شطر العرض، اما الجمهور ثم عباد تحب تكتشف. علاش انت تحصر الجمهور في case اللي هو جمهور ما يعرفش، donc نعطيوه اللي ما يعرفوش هذاك. كاين ثم ساعات اللي يتقلق انه كاين ثم une certitude راهو هاو الجمهور شي يحب، ثم استسهال، وكاين ثم résultat متاكدين منه، اي الجمهور يحب هكاك. انت ماكش الناطق الرسمي باسم الجمهور، الجمهور اليوم y a de tout، ثم الناس اللي تحب الخفيف، ثم اللي الناس تحب نوع معين، ثم الجمهور اللي يحب العزف، اللي يحب الراب، اللي يحب الوتري. الجمهور استانس. مثلا ثم مشكلة هي كبيرة في التوا، الجمهور يغني حفلة كاملة، جمهور يمشي يتفرج يغني، يلزم يجيه المغني يقول له. لحظه، معناها وقت اللي نقول لك انا غني غني. أيوة، وشفنا السنة عروض في كرتاج اللي هو الجمهور بالاساس عزف والجمهور يغني وحبها. ميسالش. وحبها. اغزر انك تعمل ال concept هو يكون هكاكا معاك، وانا موجود في عرض من العروض هذوما اللي تحكي عليهم، اما زاد كيف يمشي يتفرج يخلينا نعزفوا نحن، خلينا نعزفوا. ويسمع ويسمع. انا مشيت في عروض تقلقت السنه، انا مشيت في عروض تقلقت معناها كمغروم. شنو بالضبط؟ حتى كي ما تحبش تسمي لي. ليه مشيت نسمي لك، مشيت لعرض انور براه. بحذايا شكون يغني، والراجل يعزف يقسم وشكون يغني معاه، هل يعقل؟ يقول لك انا هكا je m'emporte، شيخ بنو انور براهم من رفيق، ما لازمك تراعي العباد اللي بجنبك، تحب تستمتع بالعرض. تطير معاه في مخك، تطير، خلينا نطيروا الكل معاك. علاش انت اناني؟ علاش تغني معاه الراجل؟ والا مثلا العرض نتاع ناي برغوثي. باهي، ما انا نحكي لك على des expériences عشتهم انا. انت عشتهم. معناها المراة تغني في قصيد. قصيد يغني معاه، جديدة هي. تغني معاها، وكيف درت له قال لي معناها علاش متقلق؟ ما عادش بيها وجمهور كامل يغني. معناها كي الناس الكل نغلطوا يلزمنا الناس الكل غالطين، ما عادش بيه، مش معقول. معناها يستانسوا نتعلموا حاجة غالطه. انت شيء غادي تخلص فلوسك باش تتفرج ولا باش تغني؟ اعطي حق الفرجه. مازلنا باش نزيدوا نحكيو اكثر معاك، لكن باش نسمعوا مقطوعة اخرى من اعمالك ونرجع. مازلتوا تسمعوا فينا على راديو مسك 106.9، تسمعونا زاد على مسك.art وتابعوا جميع الحلقات على يوتيوب. ضيفي مازال منورني عطي المعاوي، وكنا نسمعوا في معزوفه لعطي المعاوي بعنوان هتان. شو معناتها هتان بالعربية؟ هتان معناها الشتاء خفيفه، معناها تبخنس، تبدا شتاء تبخنس. ما نعرفهاش انا، ما نعرفهاش الكلمة هتان، ياسر عندها معنى. تحسها ذاك كيف تسمع الموسيقى تحسها كي ثم قوة نتاع الماء ومن بعدك الصوت القوي تبخنس تبخنس. واو شوية. عطيل اسمع، اليوم émission qualité بالحق. انا في الجو هذايا نحب نسمع الصباح، ثم عباد راهو تحب تسمع الصباح. نحكيو في حوار كيما هكا، نحكيو على قصص نجاح. انا نقول ديما في صباحك مسك يكون بحذنا اي شخص ناجح في المجال نتاعو. لعل اليوم اللي يسمع فيك وليه برشا بعيد وما حضرش هكا اللي عرض فيه عزف، نخليه يتصالح ويحضر ولا تكون له اول تجربه. ممكن ثم شكون يسمع فينا ومازال يخمم يعمل كمنجة ولا إلى أخرى ياخذ القرار. المفيد يعمل موزيكا، يعمل اللي يحب. المهم يعمل اللي يحب. المفيد يعمل موزيكا. هي الموزيكا راهي مهمة. شوف الصغار، أنت كي حكيت لي كيفاش معناتها التجربة نتاعك وكيفاش بديت رحلتك مع الكمانجة وقصة حبك العظيمة اللي احنا بينا ممتنين لها كي نشوفوا ال qualité اللي تعطي فينا فيها. الموسيقى مهمة لتكوين شخصية الصغيرة، مش كيما الرياضة وحاجة فنية، موزيكا ولا رسم مهمة لتكوين شخصية الصغير. هو ويا ريت يكمل من بعد. ويا ريت يكمل. هو ما الموسيقى معناها كي باش يتعلم موسيقى ولا باش يعمل peinture ولا باش يعمل مسرح ولا باش تنحت شخصيته، باش تخليه باش تخرج منه شنو باش يكون. هو يلزم يجرب برشا حاجات باش يعرف شنو وين يميل هو اكثر ساعة، باش تمثلوا احساسه وباش يعرف يولي يعرف روحه شنو يحب. انا كان يجرب واحد شوية موزيكا ولا يعرف روحه وين من بعد، ينجم يولي artiste ولا ينجم يولي معناها واحد انسان معناها il apprécie الفن، يعرف كيفاش وتعطي équilibre. اذا كان اليوم ال sport يحافظ له على صحته، يخليه ي gère le stress، les émotions نتاعو، حتى الموسيقى راهي عندها دور كبير. اي انا معاك في انه حتى للصحة العقلية، معاك في انه هذا الكل يصير. ماذا بيه اما المشكلة توا les parents ما عندهمش الوقت، ما عندهمش الوقت، والا يوليوا عاملين هذيك عبارة كماله الانشطة نتاعهم، يلزموا يعمل كذا من كذا لكذا ومن كذا لكذا. الموسيقى ما تعملش هكاك، ولا ال sport ما يتعملش هكاك. يحب هو ولا ما يحبش باش ينجم يقدم الصغير في الحاجة اللي يعمل فيها. نحكي لك انا عشت تجربه، انا حبيت نعمل، قلت لك قبيلة في l'école، حبيت نعمل violon، ما سهلش ربي ليه، وفرضوا عليا باش نعمل عود، وما كملتش على خاطر انا كنت نحب نمشي نعمل violon. ما كملتش خاطر بالكش هما خاطر هما يحبوا يعملوا عود، حبوا يعملوا عود à travers كنتي ويصيروا هذوما برشا. عندي برشا يجي يحب ولده يعمل كمانجا وهو ما يحبش كمانجا. مش كيما حاجة مغروم بها، يحب كمانجا نجم يتعلمها، اما باش تغرم بها الصعيب يتعلمها، يعطيك قد كان عطاك. ساعة يجيك ديما مش محضر، ما عينوش، مش كيما اللي مغروم. اللي مغروم ثم اللمعة في العين تشوفها. انا لمعتي قبيلة من تاع عيني نحس فيها وقت اللي ريت الكمانجه توا قعدت لي في قلبي. اما يلزم تشجعهم، تنجم تتعلم بالحق، ماهيش مخ الحكاية، تنجم تتعلم اما حاجة برك. ثم عائق وحيد اليوم قلت لي الضوافر لازم يتنحى. معناتها في اي عمر توا واحد كي يحب يعمل un instrument ينجم. الفايدة ثم الغرام، اهم حاجة الغرام. تسمعنا حاجة؟ نسمعك للناس المغرومين. نسمعك. عندنا public في ال régie راهو من قبيلة يستنى، قلنا كالكمانجه محطوطة نحبوا نسمعوه. مانيش مزينين بها. قلت لك ديما توا نحط روحي في بلاصة اللي قاصد ربي الصباح ويسمع في صوت الكمانجا en live هكا في البلاتو، حاجة ياسر مزيانه. وبالحق يعطيك الصحة عطية. هكا عملنا دوره، احنا حكينا على برشا حاجات. نحب نقول لك توا كي حكينا على العروض وعلى الرهان اللي انت اليوم عملته في العروض هذه، هل الميديا اليوم تحضر وتعطي حق العروض هذه ولا لا؟ رغم انت في ميديا، قولي الحقيقه. الحق شوي شوي. مش برشا. مش معناها الصحافة تبجل حاجات اخرين على العروض الثقافيه، ما تجيبش مشاهده العروض الثقافيه. الحق صحيح ثم برامج متخصصه. ما تجيبش مشاهده. ما تجيبش مشاهده، ما نعطيوهاش برشا قيمه. معناها نجموا نبجلوا حاجة اخرى، تجي حاجتين فرد وقت، نبجلوا حتى واحد طاح في الشارع على ما انت قلت لي حاجة قبيله، قلت لي احنا نسنسوا انه الجمهور يحب هكا، نعطيه الجمهور اللي يحب عليه. في كل الجمهور اللي يحب هكا يمكن هو حب لفترة معينة شجع، اما كان تعطيه de qualité peut-être بالوقت مرة واثنين وثلاثة ومحاولة ومسؤولية كبيرة قدام الجيل الجديد، يرجع الجمهور يتابع. الساعة اول حاجة باش تنجم انت باش تعارك على المشروع نتاعك لازمك تبدا عندك مشروع. معناها باش نعارك انا على عديوني، شبيكم ما تعديونيش؟ علاش ما علاش عدوني؟ خاطر نستحق باش نكون. ليه؟ علاش ما تعديونيش؟ ما تعاركش هكاكا، يلزمك عندك انت projet، مش عديوني اش بيكم ما تعديونيش. شنو باش تعدي؟ نقول لك تفضل، باش نعدي غنايه نتاع فلان ولا باش نعدي حاجة اخرى؟ هذه تصفيقه spéciale بربي خرجوها من عندي انا، على خاطر اللي قاعد تحكي فيه c'est très important. ماكش قاعد في دور انا ما عداونيش وفي دور الضحيه، لا، انا اليوم باش نتعدى لازم يكون استحقاق، باش نتعدى لازمني نحضر ال produit، الانتاج اللي يخليني نتعدى. انتاجي يعديني، مش حتى ما يعديكش مرة اثنين ثلاثة اربعه، تل الاسم يدور. لا، ثم شكون قاعد يخدم في حاجات، ثم عباد قاعدة تخدم على رواحها. يزينا من تجمير البيت. يزي يزي. الحق معناها باهي يعطيك. انا نحب الاصوات الباهيه ونحب اما انت باهي شنو عندك في الاخر بالكل؟ كيف باش نستدعاك، كيف باش تستدعاني؟ به نعزف لك اغنيات نتاع العباد الاخرين، ومن بعد في الاخر بالكل العباد اللي تسمع فينا شنو باش تخرج؟ باش تقول والله يعطيه صحة يعاود والله عمل حاجة عجبتني، تنجم تشبه، حتى كان يحسبني نشبه من عباد اخرين. ثم برشا يقول لك والله. ثم برشا فنانين يقول لك انا شوف ثم اللي peut-être هو كلامك معناتها وجهه نظر تحترم، اما ثم اللي يقول لك انا اليوم عندي التزامات وانا فنان زاد، معناتها اذا كان حتى الانتاج ما لقيتش peut-être الحاجة اللي نحب ننتجها، يقول لك انا نعمل عمل حتى كان فيه des reprises، كي نتقن ال reprise هذيك في حد ذاته نجاح. باهي، انا باش نجاوبك كأنا مش كيما العباد، انا كمتلقي شنو باش تزيدني كيف تعاودي انت تعاود تغني لي عبد الحليم؟ صوتك، بصمتك، عزفك. ايه، ماكش باش تعاود لي باش تتقن. شنو باش تتقن؟ والله تقول لي باش نعملوا حفلة كبيرة باش نجيبوا فيها تكون بين الجديد والقديم. عباد، ليه؟ مثلا كيما اللي صاير تو في السعوديه، انت تجيب des stars، انت تجيب des stars، عباد بساميهم، اما انت عملت اسمك، مثلا انت عملت اسمك كفلان فلاني، علاش تعاود تغني، تعمل حفلة تعاود تغني des reprises؟ فهمت شنو نقصد؟ مثلا اعمل اغنيتك، انا منشجع كان الانتاج. تحب تغني لي مرة في رمضان، مرحبا بيك، نحبوا الاغنيات، الجو الطربي واحد، اما باش تولي هذيك مهنة نخدم بها نغني كان الطربي، ما ثماش علاش. معناها نعرف برشا اصحابي باش يتغشوا مني اللي هما يغنيوا الطربي، ممتازين في الجو الطربي هذاك، اما ما عندك وين تقدم. معناها باش تقعد تغني في متاع العباد، انا نخير انك تغني، تعمل انتاجاتك حتى كان يكونوا مش في المستوى هذاك، بشوية بشوية تطلع. Que تقعد تغني تجتر في الموروث القديم. ان شاء الله هذا ما يكونش الكلام، هذا يولي يتحقق وما يكونش مجرد حلم اللي نحن الكل، خاطر بالحق الناس الكل من نحلموا انه الانتاج يولي بالحق ديما موجود وعلى معناتها على عام. معناها وما شاء الله عليهم، معناها صحيح نجم ننتج روحي، نعمل autofinancement، ماني نخدم في العروسات والواحد ننتج من الخدمة هذيك. وتوا déjà باش نزيدوا نسمعوا معناتها تاكيدا لكلامك اللي انت في العاصف زاد قاعد تنتج وتعمل في مقطوعاتك الخاصة واعمالك الخاصه، باش نزيدوا نسمعوا حاجة اخرى من انتاجك ونرجعوا. Thank you. ما زلتوا تسمعوا فينا على راديو مسك 106.9، تسمعونا زاد على مسك.art. واليوم ضيفي عطيل المعاوي، هكا من اول l'émission اللي فاتت وخلطت علينا توا. عطيل، à part ان سمعنا المعزوفات نتاعو، سمعنا كاهنه كردي هاتين، كنا نسمعوا في حلم، وكيف كيف عزف في ال plateau. donc اليوم émission très spéciale عنوانها 100% كمانجا. عايشك. Merci, merci pour cette générosité. طيب، باش نحكيو شوية على الأعمال اللي مشتركة عندك، ونعرفوا اللي ثم à part الخدمة قبل ثم مشروع جديد مع مهدي عياشي. عندي راهو أخبار، عندي les sources نتاعي. والله ما نعرفش الحكاية هذه، ما نعرفش مين خلطت. كيفاش عرفتها؟ والله ما نعرف، انا بيدي ما قل لي انت شنو المشروع. اي، ثم حاجة قاعدة باش تتحضر. ان شاء الله، ان شاء الله. بديتوا فيها ولا مازال؟ ان شاء الله، ما نجمش نعطيك معلومات. ما شفت كي تجيب لك question. اسمعني اليوم، اسمعني، نرجعك لك الماتش هذاك وانت صغير كي تفرجت، هاكا مشيت كمان خير من مشيت كوره، هاكا حصرتك. ايه، الحمد لله، الحمد لله، حقني مشيت حاجات اخرين، خاطر تحقق انت عندك المصادر نتاعك برشا، ما شاء الله. للي عطاني المعلومه، donc نحب نقول له merci beaucoup على المعلومة هذه. donc شنو اخر حرف في اللقب نتاعو؟ لا، مانيش باش نقول لا اخر حرف ولا اول حرف، اما نقول له merci en tout cas. مهدي عياشي صوت تونسي ممتاز، مزيان، ممتاز برشا، من احسن ما عندنا في تونس. ان شاء الله هو بيدو زاد نراوه ضيف بحذانا. ثم مشروع اخر زاد دالي شبيه، ما تقوليش هذا اللي عاد شفنا حاجات déjà شفنا ليكم انتم، ثم reel هبط dernièrement. ان شاء الله، ان شاء الله، والله ان شاء الله ثم برشا حاجات ان شاء الله، ما نجموش نحكيو عليهم قبل ما نبداو في التسجيل. اذا كان ثم حاجات نسجلوا، على الاقل تبدا ثم حاجة وتنجي وبحذاك ان شاء الله. استدعوني في التسجيل، نحب. تجي، مرحبا. نجي. مرحبا. C'est bon. ما normalement انت قبلنا تحضر في التسجيل، مادام عندك المعلومات الكل انت. مادامني قبل. اسمعي، تو انا باش نختبر روحي، اول مرة باش نعمل هذا jeu. انا نحبك تعزف لنا حاجة اخرى. أه؟ باش نحاول نشوف روحي est-ce que بالحق نجم نطلع من العزف ولا اللي، خاطر قبيلة هكا وانت تعزف وين هكا هي ليه هي ليه. donc اختار لنا حاجة اخرى هكا تسمحي لنا. حاجة اخرى. هو راني انا نحب نلقى حل باش نعاودوا نسمعوك. اي باهي. انا شوف، juste خاطر ما سمعوش بالكدا باش نعاود. donc انا نحب نختبر خبرتي الموسيقية و est-ce que باش نعرف نطلع من العزف ولا لا. donc والحقيقة خاطر نحب نعاود نسمعك تعزف. انا نقول باش تطلعها، باش تطلعها. نسمعوا. باش نعمل لك حاجة في الجو نتاع اللي عملناها قبيله، ما همش ديما قراب مع بعضهم. شنو طلعت؟ هو normalement في اي jeu يكون عندك الحق في احتمالات او الاستعانة بصديق. الصديق استعنت به اللي هي عزه براهم في الريجيم، ما عرفش الصديق فاعطيني احتمالات، ناخذ حقي في الاحتمالات. به، زعما النار ويا مقويني. يا مقويني. هكا هكا زوز. خاطر زعما النار لي هكا، برافو. هكا سهلت عليك انا. اعطينا حاجة اخرى سهله، هكا نجموا هكا حاجة اسهل اسهل. اسهل، باهي، اسهل اسهل. هذه الناس الكل normalement تعرفها، كان ما طلعوهاش. كي ما طلعتهاش لازمني عقابه. باهي. صالحة. اللي هي كيفاش هي؟ ودعوني. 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 هو هنا طلعتها له، اما حتى الصديقة قالتها. انت اجابه صحيحه من عندي ومن عند عزه. au carré، اجابه au carré. au carré، au carré. بالحق merci، merci pour ce cadeau. هكا بالحق نعاود نقول على الصباح. عطاي المعاوي من خيرة معنا العازفين في تونس. اسمك سابقك، اسمك يحكي عليك. احنا الله غالب للاسف كما قلت انت في وقت اللي اليوم كان اللي غني يتعرف اكثر، لكن اليوم راهو وراء الغناء ثم الناس، ثم اللي لحن واللي وزع واللي يعزف واللي دوره لا يقل اهمية، واللي يعمل في ال son، واللي معناها l'équipe كاملة راهو باش يوصل المنتوج هذاك ولا المنتج هذاك ولا باش توصل الصوت هكاك. ثم عباد تخدم وال son و lumière. كيما احنا توا في الراديو، انا تسمعوا فيا، اي انا تسمعوا فيا، لكن في الريجي معنا سليم في notre ingénieur son، عندنا عزه في ال journaliste، عندنا نور، عندنا ايه اكرم في ال digital. معناتها ثم toute une équipe راهي اليوم. واليوم ما عادش كيما قبل، اليوم حتى الميديا لقينا رواحنا معناتها لازمك تتبع الموجه. اليوم حتى الراديو ما عادش تتسمع بركه، اليوم تتسمع وتتشاف، واللي هذايا معناتها حاجة ماهيش سهله. باش تعمل synchronisation بين اللي تسمع واللي يتشاف ماهيش حاجه. فتحيه لكل جنود الخفاء. تحية لجنود الخفاء وتحية bon نحب نشكر اصدقائي الموسيقيين اللي معايا او معايا l'équipe كامله، مانيش باش نسمي باش ما ننساش توا، اما الكل معناها les musiciens يعطيهم الصحه، l'équipe اللي معايا يعطيهم الف صحه. معناها تحس المحبة في الخدمه، معناها ساعات ما في détail صغير راهو يعطيهم الصحه، خاطر كل نحب نشكر كل من خدم خدمة وتقنها. برافو ليهم الكل. وهنا نحب نقول لك انه الساعة تعدت في ساعة معاك لف لف. نمشيش نعملوا ساعة اخرى. نزيدوا، مرحبا مرحبا. هنا نحب نقول لك عطيل، اخر حاجة نحب نسالها لك اليوم، عطيل اللي هو فنان très engagé في اللي يعمل فيه، انا نحب نسالك شنو الرسالة اليوم اللي تحب توصلها من الموسيقى نتاعك؟ برشا رسائل. انا ماذا بيا الموسيقى على الاقل ان كان ماناش نحنا باش نخدموا موزيكتنا، راهو حتى حد ما هو باش يجي يخدم لنا موزيكتنا. كان باش نقعدوا نخدموا في الموزيكا نتاع، صحيح نجموا نتاثروا، عندنا الحق باش نتاثروا، واي فنان باش يتاثر مهما كان عازف ولا ممثل ولا باش تتاثر باللي موجود في العالم، surtout ما احنا محلولين على بعضنا توا بالانترنت، محلولة العينين على كل شيء. اما كان ما نحنا ماناش باش نخدموا موزيكتنا، راهو حتى واحد ما هو باش يجي يعاوننا عليها. لذا نحاولوا نخدموا موزيكتنا باش ما تتنساش بالموجود وكهو. نعطيو حق كل شيء، خاطر كيما قلت انت، كان احنا ما نخدموهاش موزيكتنا ما يخدمها حتى حد. كان احنا ما نعديوش الفنان التونسي مش باش يتعدى، مش باش تسمع في بلاد اخرى اغنية تونسيه. والله تسمع. لا تسمع، ما مش بالقدر اللي يتعدى به. اما انا اول مرة تعديت الموسيقى نتاعي تعديت في l'Angleterre وما تعديتش في تونس. هذه حاجة تفرح اما توجع زاد en même temps. Donc, احنا لازم ندافعوا على الفن نتاعنا، على الفنانين نتاعنا. Bravo pour le message et merci pour ce message، انه الانتاج لازم يجي من عندنا احنا، باش انتاجك هو اللي يفرض عليك، معناتها يفرض روحه ويدافع عليك ويدافع على اللي تقدم فيه. Merci pour cet échange عطيل. ميرسي انت على الاستضافة وعلى l'équipe المزيانه، يعطيكم الصحه. هكا énergie مزيانه وعملنا جو. عايشك، merci beaucoup. Donc اسمعني، نحب نختمها هكا في الاخر ساعه، نقول للناس الكل استنونا كالعادة غدوه من 8 ل 9 في برنامج صباحك مسك مع ضيف جديد. وتوا نحب نكمل ندلع عليك عطايل ونسمع اخر حاجة انت تعزفها لنا في البلاتو ونوفي بها. شنو تحب تسمع؟ اللي تحب انت، على ذوقك، ذوقك يعجبنا. نحن بدينا غادي نكملوا غاديكا.